الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعيد المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المفيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد القادر مقدم ومؤخر أول الآخر الظاهر المتين والي متعالي متواب منتقم غفور رؤوف مالك ملك الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور العادي بديد باكي الوارث الرشيد الصبور التي ليس كمسكين. صدق الله العظيم.